السلام عليكم، كي راكم عرب الفيسبوك؟ جوغيا وعليك السلام اختي، مباشرة من بلاصة تيكا في الشير. هذا وين صلينا المغرب في الكوثر، مريحين. ندير لكم فيديو، قلت ندير لكم فيديو تاع 5 دقائق، راهم متوحشين في الشير. رضا وعليك السلام خويا، كي راك رضا؟ ça va شوية؟ يهضر في الشير، شابه حومه شابه في الشير، calme tranquille، هانيه الدنيا هانيه، اسمها صافية. كنا صغار نجون بكري نلعبو هنا، كنا بوليطه نلعبو حتى 11 تاع الليل، حنا نلعبو هنا البوليطه هنا، نقزو لل jardin، نلعبو في ال jardin، ال jardin من يخرجوا كاع الغاشي حنا ندخلو. جمال وعليك السلام خويا جمال، كي راك سي جمال؟ تقبل الله صلاة الجميع، امين يا ربي. كنا نقزو لل jardin، ندخلو نلعبو في ال jardin حنايا. معلم سلام وعليكم السلام. كاياسون، كاياسون، ناس كاياسون والحومه الشابة، كاياسون تانيك شابه الحمد لله. وانتوما رضا؟ الحمد لله خويا، الحمد لله يا ربي، نحمدو ربي نشكروه. قلت لكم كنا ندخلوا لل jardin في الليل، نلعبوا حنا في ال jardin في الليل من يخرجوا كاع، كان كاتي وكان من كانت في الشير حي الساقيه الحمراء. الفايدة من ال live مثل روح شاور عبد القادر، روح روح خويا روح، دوك روح شاور غادي، روح عبد القادر روح تربع غادي. حنا دايرين ال live الناس اللي متوحشه بالعباس، روح شاور غادي، روح روح. العباد كيما انت عندنا ما نديرو بيهم، روح غادي. الناس اللي راهم متوحشين متغربين، كاين متوحش في الشير، كاين متوحش بالعباس، كاين حمار. عبد القادر انت حمار. سلك امينه، رانا نسلكوا معاهم اختي، ما هادو ما بغاوش يحشموا. سلام، ما غاديش يدير غدوه جو ماتش خويا؟ غدوه ان شاء الله الماتش باذن الله، لحيانا الله. غدوه نتفرجوا ليها في ديك القهوة تاع سياحية، فيها فيردين وفيها l'ambiance كبيرة ان شاء الله. ان شاء الله تكون، ان شاء الله غير نربحوا. كي راها بالعباس امينه ناصر، راها غاية اختي بالعباس، راها غاية. à part يحبسونا غير شوية الحفير. الحمد لله رانا في الغربة متوحشين بلادنا خويا. على بالي اختي، على بالي، بس حاشا كاين الحمير كيما هذا خونا عبد القادر، هذا حمار. قال لك واش فايده تاع ال live؟ واش فايده الشرك جاي يدير هنا تربح. انا ما نبغيش واحد ماشي عنده نتفرجه ولا نجي، كاين شحال من واحد تكون abonné عنده، كي نشوف حيه ما تعجبنيش ولا حاجة ولا كلام فاحش ولا صوالح ماشي ملاح ولا publication ماشي ملاح، نجبد روحي، ما نكسر راسي، ما نقول له ما والو. انا اش قال لي رضا كي راك داير؟ عبد العالي، عبد العالي خويا كي راك؟ ça va خويا عبد العالي، وانت كي راك خويا؟ خويا الله يجازيك. كم شايا؟ والله كاين مضروب، هادي كاين مهابي، كاين عباكم انترنت. انا دخلتها في 2007، ماشي راني نلعبها في عليكم، راني نقول لكم انا ولا انا هنا في l'Algérie دخلت الانترنت في 2007، mais كانت عندك 128 connexion. تعرف شفت عباد وتلاقيت مع عباد وعرفت عباد وشت، نعرف باللي كاين المهابيل، كاين الصغير، كاين واحد غريان تلقى عندها 3 سنين 4 سنين تلقاه يكتب، تلقى لا زعما تالي برا les familles وكاع ماشي غير رجال، فهمتني خويا؟ واه لا دليل اختي، حنا نريسبكتو tout le monde، نقادروا حنا هذه انترنت، حنا ناس متربيين وكبرنا على هذه الحرمة وهذا التربية. même كنا صغار ما كناش نعرفوا من درنا انترنت في ال début، ما jamais ما قلنا حاجة ماشي مليحة ولا، الحمد لله يا ربي. la famille bien عالي خويا والله الحمد لله. وانت كراك سي عالي؟ مادام هذا الوالي، مادام الوالي هذا على راس الوالي بلعباس، ابدي بالعباس اللي قالها ولادها الراجل الزين. بالعباس اللي قالها ولادها. كون جا كون الوالي عرف كاين، عرف باللي كاين ولاد بالعباس vrai وكلش. Mais راك شو les تبهديله. غادي نولوا نلعبوا بين الاحياء، ما غاديش نقعدوا نلعبوا بين البطولات ولا مش هكا راهم مسمينها تاعهم. l'USMB راه غير طيح. البارح خسرنا 4-0 ولا لول البارح، مش عارف معاهم لعبوا مع تيارت ولا مش عارف. الله يحفظك، راك تنحينا الوحش تاع البلاد. حبيبة ابوها، الله يحفظك اختي، مرحبا بك. الله يحفظك اختي، الله يحفظ وليدي، الله يحفظك، بارك الله فيك، صحيتي اختي. ميرا ميرا، وعليك السلام اختي. بالعباس اللي ولادها يوقفوا كيما وهران. شفتو داروا هذيك العفسة تاع الحيط تاع اللي داروه في التروفيل، وراحوا وقفوا في العيون ومن حبسوا ال projet. Parce que علاش؟ اليد وحده كاع وقفوا تما وكاع ضربوا وكاع داروا les vidéos وكاع هضروا. انا شكون اللي يهضر؟ يهضر واحد يهضر، لا كاع ينوضوا. لا خويا دليلة قاتلك انا تاليا راه وكاع قدو يتفرجوا كي نسا كي رجال زعما. واه يتفرج، انا نديرو les vidéos نتفرجوا كاع. على بالي بلي كاين les familles يتفرجوا، ناس كبار، كاين اماتنا خوتنا كبار علينا. محمد متيارد، محمد مرحبا بك وناس تيارت. نفس ال système في كل الولايات، كي يكون ولاد الولاية يخدموا مصالحهم الوالي ما عنده ما يدير هم. والله لا بارك الله فيك خويا نبيل، الله يحفظك سي نبيل، والله لا هضره في بلاصتها خويا. موح متيارت، الله يحفظك سي موح، سلمنا على ناس تيارت بالبزاف. ما عرفتش انا جارك عبد الله وين حدانا، والله ما عرفتك عبد العالي. عبد العالي جاري خويا، مرحبا بك سي عبد العالي. والله ما عرفتك خي، هذاك pseudo des fois الجزائر كلها جميلة، أنا إنما يوجد فيها أماكن نيشان أخي فتح. بلادنا الشابة، بلادنا ما كاش كيما بلاد هذه. على بالكم البلاد هذه اللي كانوا مستعمرينها يبكوا إلى يومنا هذا، يبكوا عليها، كون يحسوا يعاودوا يولوا هادو les Français وكلشي يبكوا عليها. Climat عندنا ما كانش، الخيرات ربي رزقنا بخيرات كاع ما كانش. صباح روحت هنا، صباح ال fraise مطايش، تشينا اما هما يلحقهم غير تاع la Guadeloupe ويلحقهم اللي كيسموه. حنا كلش عندنا حنايا. ربي يحفظك حبيبنا نور الدين. امين خويا، الله يحفظك سي نور الدين. بالعباس الناس اللي تقدر تقوى خاصة، اسمح لي تشوف إدارة كلهم من الدشرة. اش باغي نقول لك خويا؟ يعني اش غادي نقول لك حبيبي، اش غادي نقول لك خويا؟ انا هذا ال politique تاعهم زعما كون جيت مدخل راسي معاهم وكاع نقدر نحكي لك شوية في الاخر. ما شحال من واحد يكتب لي يقول لي علاش ما تامنا، علاش ما تهدرش، علاش في les vidéos في يوتيوب ما تهدرش توري منا كادم. انا domaine تاعي هاك. الله يحفظك على هاد التجول اللي راك دايرة. صحيت خويا موح، نبغيها بالعباس. مرحبا بك خويا، اروح عندنا دير دوره خويا تيارت بالعباس، راها غير هنا ماشي بعيدة عليك. ناس تيارت تانيك شابه، تيارت تانيك شابه، نسلموا على ناس تيارت. اماكن تسلية للاطفال ما كان والو هنا. حنا بالعباس هنا ما عندناش زعما بلاصة تروح تري à part كاين jardin هنايا، راكم شفتوا كيفاش دايرة. ما زعما صراحة ما manque تاع هاد الاماكن تاع التسلية، ولادنا ما عندهمش شنو يروحوا مساكين. À part هكاك مساكين كيما هكاك بلاصيطه ولا ولا ستاد ولا شفتوا واحد البزاني دايرة في ال cimetière ما شاء الله. هذا un jeune غير صغير ويعرف يهضر. قال لي كنت غير هكاك داير فيديو نتمشاو تما باش نبارطاجيو مع الحباب، باش تانيك من الناس ما تفهمش غلط، الناس نبارطاجيو مع الناس اللي متوحشه بالعباس، كاين اللي عندها 10 سنين ولي ما يفهموش. على بالك كاينه حاجة الناس مازال ما على بالهاش، اللي ماشي متغرب ما يقعدش يفهم. على بالكم هذا الفيديو هاد الجميع راني مجمعها انا هنايا في بلاصيطه في لاشي، راني على المباشر. كاين اللي عنده 10 سنين 20 عام ما جاش هنايا البلاد هنايا، يكون يخلص بالملايين باش يجي يجمع في هذه البلاصة هذه اللي نبيع فيها انا. هذه الناس ما تفهمهاش، اللي ماشي متغرب، اللي ما راحش عاش في l'étranger ما يعرفهاش. هذه هي. كاين بزاف تاع الناس اللي ما على بالهمش. الله غالب راني عرفنا بروحك، معليش امينه شيخ نعرفك اختي، غتدخلي اليوتيوب تعرف، غادي دوك تعرفي. انا واحد الوقت كنت ندير les vidéos في 2007 2008، كنا انسان كان يبان هكاك، يبان في les vidéos كلشي. بعد في 2010 كلشي جبت روحي، خاطرش علاش كاع الناس راه عندها دروك انترنت. ما انا مبغيتش نتمشى في طريق، اي واحد يغالي amiral غالي منا، نكون مع des fois مع مانيش عارف مع داري ولا نكون مع هذه هي. donc نحاول l'anonymat، ما راني نقصر هكاك، je préfère partager معاكم حاجة تاع بالعباس ولا وجابد روحي، ما نحوس لا ما نحوس نشيع، ما نحوس شعنا مين كان يوتيوب كانوا فيه غير 50 واحد، مين كان مانوك ومحمد امين ماد ماكس، وكان كوباكابانا، وكان عباس مارساي وعباس تكساس، مين كان اليوتيوب. المهم خوتنا c'est un plaisir قصرت معاكم خوتنا، الله يعطيكم الصحة. دوك شحال راها الساعة؟ نولو ندخلو شوية المسجد، راه 8، عندنا ديك نص ساعة نقرو شوية تاع قرآن، الإنسان يقرا على روحه الذنوب ويصحح روحه مع الله عز وجل. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ونسلموا عليكم والله يعطيكم الصحة كاع اللي حطونا les commentaires، واللي غادي يدخلوا يتفرجوا la vidéo en différé من بعد، اللي متوحشين بالعباس tout spécialement في les chaînes، نسلموا عليهم كاع، نسلموا على وليدات بالعباس المتغربين والحباب اللي يبغونا. واحد قال لي شحال من واحد يقول لي في اليوتيوب، يقول لي بالعباس راني نعرفها grâce à toi، حاجة مليحة. واحد كيبغي هكاك يحوس تدخل كاع راهم يديروا les vidéos، تحوس دير وهران تلقى وهران، دير تيليمسان تلقى تيليمسان. حنا رانا نديروا بالعباس ون essayer ان شاء الله نديروها في نبينوا بالعباس فيه الشباب، في حاجة شابه. لاخاطر دوك نقطعوا في بلادنا كيما هذوك اللي راهم يقطعوا، هذوك كاين واحدين شواده يضلوا يقطعوا في البلاد. شا غادي يربحوا اللي يقطع في بلاده؟ انا اللي يقطع في بلاده نعرفها بلي انا نعدى حركي، خاطرش غادي يصفقوا لك، غادي يبغوك. اللي يقطع في بلاده غادي يضحكوا علينا، حنا ما نبغوش نضحكوا علينا على رواحنا الغاش. انا نبغوا بلادنا، انا واحد من الناس نبغي بلادي ونبغي بالعباس. قال لي يوتيوب وسكليطه، واه هذيك période، هذيك période التخرويد هذيك. دروك الحمد لله، دروك الحمد لله ربي يعفى علينا الحمد لله. الله يعطيك الصحة عبد العالي نيشان خويا، هذيك la période. ها هو عبد العالي يقول لهم، حكي لهم، قول لهم العقلية كيفاش كانت دايرة في 2007 2008. هذه حنا نبغوا نبينوا بالعباس و l'Algérie هذه بلادنا اللي قلنا حنا نتهلاو فيها، ماشي نعطوا للعديان يضحكوا علينا حنايا. يقول لك عندك انا ما ن critiquer ش بلادي انا، parce que علاش نبغي بلادي، ما غاديش يصفقوا لنا. المهم خوتنا دمتم في رعاية الله وحفظه. وها هو رشيد زيارة. كيراك رشيد؟ رانا live رشيد هنا. واه علامة. هذه وين؟ هذه وين؟ هذه راه في اليوتيوب هذه. ولا ماكش وين هذه؟ طريق الهوزن هذه، طريق الهوزن ليه رشيد؟ في البلاد. هذه في البلاد رانا في رشيد راك غاية. الماريكاني. ماريكاني واه. سليمان السلام عليكم. انا امتيازات وراني فينا ماني كل ما نشوف الفيديو تاعك يعجبني. حميده ما تخممش خويا. ايا السلام عليكم خوتي، السلام عليكم، تهلاو في روحكم.